جايز اذا وصلتوا على هيدا الفيديو يعني انتم بهمكم تعرفوا اكثر عن البيتكوينز وعن الكريبتو كارنسيز. هدف هيدا الفيديو انه يعرفنا اكثر عن البيتكوين بطريقه تقنيه، مش بس البيتكوين لحالها، ان فات هدفنا نتعرف اكثر عن الكريبتو كارنسيز وكونسبت البلوك تشين. بعد ما تحضروا هيدا الفيديو جايز رح تعرفوا اكثر عن هيدا العالم وتفهموا اكثر شو يعني بيتكوين وشو يعني مايننج. وانا وقت اكون عم بعمل مايننج ان كان لباي هلا كل العالم عم تعملها او لبيتكوين او لحيلا كريبتو كارنسي ثانيه، شو بكون اكشني عم بعمل. قبل ما نفوت بالتفاصيل خلينا نشيك شو هو سعر البيتكوين اليوم نهار تصوير هيدا الفيديو. لتعرفوا قد ايه سعرها مثلا البيتكوين اليوم وشو عندنا كريبتو كارنسيز ثانيين، فيكم تفوتوا على coindesk.com وتعرفوا كل التفاصيل. خلونا نشوف سوا. اوكي، مثل ما شايفين جايز البيتكوين اليوم نهار تصوير هيدي الحلقه سعرها $17,500 تقريبا، نزلت من يومين كانت وصلت ل 18,300. عندنا كذا كريبتو كارنسي تانيين، واذا بتفوتوا هون فيكم تشوفوا كيف عم تعلى وتنزل سعر هيدا الكريبتو قديش حقهم وكل التفاصيل البقيه. قبل ما تبلشوا الفيديو، اذا عبالكم انتم تعملوا البيتكوين تبعكم، اذا عبالكم انتم تعملوا مايننج، فيكم تنزلوا سوفت وير اسمه نايس هاش وتتسلوا فيه. مينوايل فيكم تنطروا الحلقه يلي عم نعملها on how to start mining. خلونا نشوف هيدا الريبورت يلي فيه كثير من التفاصيل تنعرف اكثر عن هاي العمله الرقميه، نعرف ليش هي ديسنتراليزي، ليش هي ما بدها بنوكي، وين المصريات تبعنا اكشن عم بيكونوا، شو يعني عمله رقميه مشفره وكيف بقدر المسها لمثليات. خلونا نشوف بهيدا الريبورتاج كل التفاصيل. خلونا نبلش بهذا الاكزامبل. رح ناخد جروب هن ادم، اماندا، توماس وكلارا. هود الاشخاص بيسهروا سوا، بيروحوا بيتعشوا، بيحضروا سينما. مش كل مرة رح يقسموا الفاتورة على بعضهم. اتفقوا قالوا رح نعمل نوت، رح نحطها على التليفون، رح نحطها على ويب سايت، رح نحطها شي محل ونكتب عليها مثلا ادم دفع لاماندا $10، اماندا دفعت عن توماس $5، توماس دفع عن كلارا $20 اتسترا. اللي رح يوصلوا فيه اخر الشهر انه كل واحد بيعرف قد ايه دافع عن التاني وقد ايه التاني دافع عليه، وبيقرروا اذا بدهم منهم مصاري بيدفعوا، واذا بدهم يقبضوا مصاري بيقبضوها. كل الفكرة انه هيدي النوت يلي هن عم بيكتبوها رح يعملوا لها شير بين بعضهم، وبيرجعوا رح يقرروا ورح يقولوا انه هيدي النوت انا مكتوب عليها انه انا مثلا لازم ادفع لاماندا $10. اوكي اماندا هيدا $10 لإلك. انا بدي من توماس $5، بليز توماس ادفع لي $5. لكن هلا شو صار عنا قوانين؟ صار عنا اول قانون انه مين ما كان بيقدر يكتب على الليست، هيدا الليست رح منسميها ليدجر. وتاني قانون هو انه باخر كل شهر كل انسان شو عليه مصاري رح بيحاسب، واذا بده مصاري من جروب رح يقبضون. اول مشكلة واكيد فكرتوا فيها، بركي حدا من الجروب كتب شي مش مزبوط. مين مأكد اذا حكيوا صح؟ يعني بركي اماندا اجيت قالت انه انا بدي من توماس $1000 او توماس دفع لي $1000. طب مين بأكد اذا هيدا الحكي مزبوط ومين لا؟ كرمل هيك بدنا مثل سوليسيون بتأكد وقتها تنحط الترانزاكشن على هيدي الليست انه هي مزبوطة. يعني وقتها تنحط ترانزاكشن على الليدجر انه هيدي الترانزاكشن مزبوطة. كرمل هيك السوليسيون هي انه نعتمد الديجيتال سيجنتشر. اوكي، بعرف انه يمكن هلأ فتنا بموضوع رح بتحسوه بعيد شوي عن البلوك تشين وبعيد شوي عن الكريبتو كارنسي، بس الديجيتال سيجنتشر هي الاساس. اذا بدكم بمطرح معين هي عمود من اعمدة البلوك تشين ومن اعمدة الكريبتو كارنسي. بنرجع لفكرة الليست. بالليست وقت تقول مثلا اماندا انه توماس دفعني $20، اذا توماس ما مضي هيدا الترانزاكشن ما بتكون فاليد. توماس كأنه عم بيقول لها اوكي اي اجري انه هيدا صح، دونك بده يمضيها. هلا اكيد قلتوا طيب اذا توماس مضي الترانزاكشن شو بيمنع اماندا تروح تزور امضاته لتوماس وتمضي هي الترانزاكشن عنه؟ لكن وقتها تنزاد انتري على قلب الليدجر بتنزاد وبكون بموافقة صاحب هيدا الترانزاكشن. وهون ببقى فينا نقول او ببقى فيها اماندا تقول انه توماس بده يدفعني $20. اذا توماس ما مضي هيدا الترانزاكشن ما بتكون فاليد. هون ما عم نحكي عن الامضة اللي بتنعمل على الايد تتجي اماندا تكزها، هون عم نحكي عن ديجيتال سيجنتشر.
اوكي، شو يعني امضاء رقمي او ديجيتال سيجنتشر؟ الامضاء الرقمي او الديجيتال سيجنتشر ما بتقدر تنكز وما بتقدر ينعمل عنها فيك سيجنتشرز. ليش؟ خلينا نشرح بالاول شو يعني ديجيتال سيجنتشر. ديجيتال سيجنتشر مكونة من مفتاحين. بدكم تتخيلوا انه عندكم مفتاحين، مش مفتاح واحد تتقفلوا القصص. اول مفتاح هو برايفت معكم وما بتعطوه لحدا، وتاني مفتاح هو بابليك، كل العالم مع هيدا المفتاح تبعكم. انتو عندكم نسخة عن البرايفت وما بتعطوها لحدا، ونسخة عن البابليك كل الناس قادرة توصلوا. وقتها بدكم تمضوا حيلا دوكيومون، اللي بتعملوه هو انكم بتاخدوا المساج اللي انتو بدكم تمضوه وبتمضوه بالبرايفت كي تبعكم يلي ما حدا عنده اياها غيركم انتو. ووقتها تصير هيدا الشغلة بيطلع عندكم السيجنتشر تبعكم. طيب انا وقت مضيت بهيدا السيجنتشر، كيف الزلمه التاني بده يتاكد انه هيدا انا 100% حذرته؟ بيستعمل البابليك كي. ان فات شو رح يعمل؟ رح بياخد فانكشن تنقول اسمها فيريفاي، رح بياخد السيجنتشر يلي كانت الريزلتا على القصص اللي عملناهم قبل، بحطهم على البابليك كي، وبس يحط البابليك كي على السيناتور وعلى المساج بيعمل فيريفيكيشن انه مزبوط البرايفت كي تبعنا هي اللي ماضيه هيدا المسج. طيب بتقولوا لي اوكي، انا اذا في عندي هيدا البرايفت كي وما بعرفها، طيب انا رح جرب احذرها. اذا قررتوا تجربوا تحذروا شو هي البرايفت كي تبع الزلمه اللي ماضي الدوكيومون مثلا اللي بعت لكم اياها، عندكم اكثر من 2 اكسبوزون 256 possible signatures. اوكي، فيكم تتسلوا جايز وتقولوا بدي جرب شوف شو هي، بس 2 اكسبوزون 256 هو رقم كتير كبير، يعني حتى عقل الانسان ما بيقدر يحمله. بيقولوا انه 2 اكسبوزون 256 هو رقم بيطلع اكثر من عدد الاتومات بقلب اليونيفير. هالقد ضخم هيدا الرقم، وهالقد اتس فيري هارد انا اقدر اعرف شو هي الديجيتال سيجنتشر تبع الانزلم اللي بوجهي. مشان هيك وصلنا لقناعة انه ما فينا نزور الديجيتال سيجنتشر. طيب بتقولوا لي اوكي ما فيني ازورها، بعمل لها كوبي بيست بنقلها مثل ما هي على السطر تاني. انا اذا ثاقبت اماندا قالت انه توماس دفع لي $200، بتعمل كوبي لهيدا اللاين على قلب النوت، على قلب الليدجر يلي نحن اتفقنا باول ريبورتاج عليها. بتقول هي اوكي انا رح اقول توماس رجع دفعني $200. مين بده ياكد اذا لا اذا صح او غلط؟ وانا نقلت السيجنتشر تبعه، الديجيتال سيجنتشر تبعه نقلتها مزبوط. هيدي بتقدر تعملها اماندا، بس مش بهالسهولة لأنه زدنا على الليدجر تبعنا يونيك اي دي. اوكي، شو هو اليونيك اي دي؟ ان فات هو بس رقم انا عم برقم كل ترانزاكشن باي دي. عم بيجي اقول اوكي انا كل ترانزاكشن قلتولي انه لازم تكون ممضيه، ورح يمضيها كل انسان صاحب هذا الترانزاكشن رح يكون ماضيها، بس بنفس الوقت رح بنحط يونيك اي دي بطريقه اذا انا عملت كوبي لسطر ما يقدر ينعمل له بيست لانه رح يستعمل نفس الاي دي، واذا غيرت الاي دي تبعه تتغير السيجنتشر. تتذكروا السلايد تبع السيجنتشر يلي شفناها من شوي؟ وقت عملنا ساين اخذنا المسج، وانا اذا غيرت حرف بالمساج رح تتغير السيجنتشر تبعي. دونك ببقى في اعمل كوبي بيست للاسطر. اوكي، لحديت هلا عم بيصير عندنا سيستم شوي روبوست. عم بيكون عندي سيستم ترانزاكشنز مكتوبين على ليدجر، انا هيدي الليدجر مطرح ما عم بكتب كل العالم قادره تقريها. في عندي يونيك اي دي لكل وحده، وعم بيكون عندي امضاء على كل ترانزاكشن. طيب بس بعد عندي مشكله كتير اساسيه. بركي اجا اخر الشهر وقرر حدا من الاشخاص ما يدفع حصته يلي هو اصلا كايند اوف تدينها خلال هيدا الشهر. كيف بدي يكون عندي ان سيرتان جارانتي انه بلا هيدا الزلمه رح يدفع لي ويدفع بالاخر؟ اوكي، لما يصير هيدي الشغله ولما نضطر نحن نفوت بديباجه انه نكفى العالم ونشوف اذا بيدفعوا ولا لا، بأول الشهر رح كل إنسان يحط $100 إذا بدكن بالكاس. هيدي $100 يلي كل شخص رح بيحطها ما رح نخليه يصرف أكتر من $100 يلي حطها. مثل ما عم بتشوفوا بالإكزامبل هون اللي عم نعمله إنه آدم وأماندا وتوماس وكلارا كلهم دفعوا $100 بأول الشهر. هودي كلهم كانوا ترانزاكشن مكتوبين على الليدجر. بيرجع أماندا وقتها دفعت لتوماس $20 مضيت، بيرجع أماندا دفعت لتوماس $80 ومضيت، وبالآخر
بالاخير اماندا وقت جربت تدفع لتوماس $10 ما بتزبط هيدي الترانزاكشن، منا فاليد، ما بتقطع وما بتتسجل حتى لو كانت ممضيه من اماندا هي، وكانه ما انمضت يعني، وكانه ابدا ما صار شيء. هلا تخيلوا معي عم نستعمل هيدي الليدجر بالحياه الحقيقيه، صراحه ببطل في حدا يستعمل كاش ماني. انا شو بدي بالكاش ماني؟ انا بجي عند الشخص بقول له بدك مني $10، انت بدك مني 30، وانت بدك مني 40، وانا بدي من هوليك الناس، وبهالطريقه ما حدا بيدفع لحدا. يعني اذا بدكم الليدجر دولارز رح بيعملوا رامبلاسمون للدولارات الحقيقيه. خلينا ناخد اكزامبل. يعني أنا بالنسبة لإلي كلارا فيها تدفع لآدم $10 in real life، وآدم بيكتب بقلب اللجر إنه كلارا دفعت لي $10 وبيمضيها. اللجر يلي حكينا عنها هلأ الليست اوف ترانزاكشنز، شقفة النوتس يلي عم بيكتبوا عليها كل شيء ويمضوها ديجيتلي وإخبار، هيدي هي الكريبتو كورنسي، هي بحد ذاتها الكريبتو كورنسي. على سبيل المثال بيتكوين، او فيها تكون غير نوع من الكريبتو كورنسيز. وخلينا نتذكر انه عادة البيتكوينز او حتى الكريبتو كورنسيز ما بيعملوا لهم اكسشينج فور كاش، يعني عادة ما بروح بجيب مصاري تاشتري بيتكوينز، عادة بعمل البيتكوين. طيب لحديت هلأ خلينا نقول انه البيتكوين هي لجر، ورح نحكي شوي اكتر عن هيدا اللجر. نحن باول الفيديو عملنا ريبريزنتاسيون لللجر بقلب نوت بوك. اوكي، قلنا انه هيدا النوت بوك عم نقيد عليه كل التفاصيل، وقلنا انه فيها تكون نوت على التليفون، بس ما قلنا وين رح تتسيف، مين عنده كنترول على هيدا النوت بوك. انا صارت الترانزاكشن سكيور لأنا عم بمضيها بطريقة ديجيتال روق، وببقى فيي اعمل كوبي بيست لللين لانه صار عندي يونيك ديجيتال اي دي. بس وين عم سيف انا كل هالمعلومات؟ ما انا رحت على سوليسيون ديسنتراليزي لان ما بآمن بالسوليسيون سنتراليزي. وين بدي احطها ومين بدي اوثق تيكون هو الوصي عليها؟ السوليسيون يلي رح نقترحها انه كل انسان بيعمل كوبي عن هيدي الليدجر وبيسيفها عنده. هيدي السوليسيون رح بتأمن انه الكريبتو كورنسي تكون ديسنتراليزي، واكيد ما حدا يكون عنده فول كنترول على الليدجر، واصلا it is public يعني كل واحد عنده الكوبي تبعه. برايفت كوبيز، خلونا بس نوضح شغله، وقت يكون كل واحد عم بيسيف كوبي عن الليدجر عنده، طب ما انا كيف بدي اعرف اذا هو عم بيسيف بنفس الارض تبع الترانزاكشنز يلي عم بيصيروا؟ انا كيف بدي اعرف اذا هو عم بيسيف كل الترانزاكشنز يلي عم بيصيروا، او هو عم بيخترع لحاله ترانزاكشنز ويحطهم؟ طب انا كيف بدي يكون عندي كنترول على هو شو بيعمل؟ انا ما وثقت بشخص، كيف بدي اوثق بكل الكوميونتي؟ خلينا نبلش بهيدا الاكزامبل السامبل. نرجع للكوميونتي يلي بلشنا فيها. تتذكروا هيدا الجروب كل واحد منهم عنده النوت بوك تبعه او عنده الليدجر تبعيته يلي عم بقيد فيها كل شيء. تنقول نحن انه اماندا دفعت لتوماس $10 ومضيت انه انا دفعت لتوماس $10. اللي رح تعمله هي انه رح تبعت هيدا الترانزاكشن لكل الكوميونتي، وكل واحد رح يكتب هيدا الترانزاكشن عنده على النوت بوك، عنده على الليدجر. طيب بس انا هون كيف بتاكد انه اذا كلهم كتبوا هيدا الترانزاكشن ولا لا؟ كيف فيي اتاكد انه ما حدا رح يقفي هيدا الترانزاكشن او ما حدا رح يعمل حاله انه نسيها؟ مثل ما قلنا قبل، نحن ما وثقنا بويب سايت او ما وثقنا بشخص واحد يكون ماسك هيدا الليدجر، فهلا عم نقول لحالنا انه بنقدر نوثق بكل الجروب بكل الكوميونتي. هيدا السيستم بده شغل، منه ترستد لحديت هلا، لانه كيف بتقدر اماندا تتاكد انه عن جد كل العالم كتبت الترانزاكشنز تبعيتها؟ واصلا كيف بقدر اتاكد من الارض تبع الترانزاكشنز؟ وكيف بقدر اعرف انه كل البارتيسيبنتس عم بياخذوا نوت بنفس الارض؟ الفكره هون انه انا رح بوثق بالليدجر يلي فيها اكثر شغل. شو يعني اكثر شغل؟ يعني يلي فيها اكثر computational power. اوكي، شو يعني computational power؟ خلينا نبلش باكزامبل كتير صغير بيشرح عن الهاش فانكشن تنعرف شو يعني computational power. قبل ما نبلش بالهاش فانكشن برجع بقول نحن وصلنا لمحل كل واحد عنده النوت بوك لحاله، كل واحد عنده الليدجر لحاله، كلهم عم بيتسمعوا على الترانزاكشنز يلي عم بيصيروا وعم بياخدوا فيها نوت. كل ترانزاكشن عندها يونيك اي دي مع الامضة تبعها، دونك ما في ابدا واحد يقدر يزور ترانزاكشن. المشكلة هون هلا انا كيف بدي اوثق انه كلهم عم بياخدوا نوتس بالترانزاكشن يلي عم بتصير، وكيف عم بياخدوا النوتس وبأي اوردر؟ نرجع نشرح شوي عن الهاش فانكشن.
الهاش فانكشن هي one direction. يعني أنا إذا باخد كلمة CB electronics يعني C.B.electronics وبحطها بهيدا الهاش فانكشن رح تعطيني سيري دو 256 بيت بهيدا الشكل يلي شايفينه نحن قدامنا. إذا بزيد سبيس قبل السي وبرجع بحطها بالهاش فانكشن بنشوف إنه بتعطيني سيري دو بيت مختلفة كليا عن السيري دو بيت قبل. سبيس بالكلمة أو سبيس بالجملة أو بالمسج تبعي بيغير كتير. one character بتغير كل هيدا السيري دو بيت يلي انتو شايفينها قدامكم. اوكي، شو خص هيدا بالمشكلة تبعنا؟ خلونا اشرح شغلة سريعة. الهاش فانكشن يلي هي SHA 256 en fait هي معروفة إذا بدنا نقول بالكريبتوغرافيك هاش فانكشن. اللي بيميزها هيدا الفانكشن انه عندها same output for same input وما بقدر ارجع اعرف الانبوت من الاوتبوت. يعني انا شو ما اعطي هيدا الفانكشن رح تطلع لي اوتبوت، ما بقدر من يلي هي طلعت لي ارجع اعرف شو اعطيتها. يعني برجع على الاكزامبل اللي قبل، اذا بعطيها 256 بيت تبع سي بي الكترونكس ما بقدر احزن انه كانت سي بي الكترونكس، بس كل مره بعطيها سي بي الكترونكس بالطريقه اللي انا كتبتها فيها بيطلع لي نفس السيري تبع البيت. اوكي، خلونا شوي نربط الامور ببعضها. نرجع على الكمبيوتيشنال باور. وقت اقول large amount of computational power بقصد فيها البروف اوف ورك. شو يعني الكمبيوتيشنال باور؟ انا قديت تعبت تعمل الشغل يلي بدي اعمله. رح اعطيكم اكزامبل. تخيلوا اجى شخص قال لكم لقيت رقم اذا بتحطوه بالاس اتش ا 256 وقت يطلع لكم السيري دو 256 بيت اول 20 منهم بيكونوا صفوره. عم تتخيلوا قد ايه تعذب الزلمه تيلاقي هيدا الرقم؟ هيدا الرقم في probabilité 1 sur 2 exposant 20 انه يلاقيه، يعني 1 بالمليون. يعني اذا بقلكن انه اجى شخص قالكن في رقم اذا بتحطوه بالاس اتش ا 256 بيعطيكم اول 30 بيت ا0، يعني هيدا الانسان لقى هيدا الرقم بمليار رقم. فتقدر يعرف شو هو هيدا الرقم اكيد قاطع بشي مليار رقم تيقدر يوصله. هالقد صعبة تيقدر يوصله. هيدا اللي هالقد صعبة هي الكمبيوتيشنال باور يلي نحن عم ننبش عليها. وقت يصير عنده هيدا الرقم it's easy for you انكم تتأكدوا اذا حكيوا صح ولا لا. بتاخدوا هيدا الرقم بتعطوه للاس اتش ا 256 اذا زبطت يعني مزبوط حكيوا صح، هيدا الرقم بيعطينا اول 30 بيت ا0، يعني هيدا هو البروف اوف ورك تبعه. كيف كل هودي موصولين على الليدجر تبعنا؟ خلينا نقول انه البروف اوف ورك اللي حكينا عنه هلا منه مربوط برقم بس مربوط كمان بالليست اوف ترانزاكشنز. يعني انا وقت اغير حرف واحد من الليست اوف ترانزاكشن تبعي اللي كنت عم بكتبهم على النوت بوك اللي شفناه باول الفيديو رح يتغير كل الاوتبوت تبع الاس اتش ا. يعني اذا انا عندي الليست اوف ترانزاكشنز ولقيت الرقم يلي كومبايند مع الليست اوف ترانزاكشنز بيعطيني اول 20 بيت ا0 وقررت اني غير حرف من هالترانزاكشنز اللي عندي اياهم رح يتغير الاس اتش ا اوتبوت تبعي، رح افقد اس اتش ا ببلش 20 بيت ا0. بدي ارجع اروح ونبش على هيدا السبيشال نمبر يلي كومبايند مع الليست اوف ترانزاكشنز يلي انا غيرت حرف فيهم، رح يرجع يعطيني ليست دو 256 بيت اول 20 منهم ا0. خلينا نرجع شوي للسيتواسيون تبعنا. كيف بدهم يتأكدوا انه كلهم عم بيكتبوا نفس الشيء بالليست؟ هينه مثل ما جاوبنا بالاول we trust the list يلي فيها اكتر computational power، يعني يلي فيها اكتر شغل او FR اذا بدكم. لنقدر نعمل هيك بدنا بالاول نظبط الليدجر ببلوكس. دونك انا هلا عم بنتقل من الليدجر into blocks. تخيلوا معي هالورقة يلي فيها كل الليست اوف ترانزاكشنز رح حطها بقلب بلوك، وهيدا البلوك رح يكون عنده دو بارتي زيادة رح زيدون عليها. بدي زيد عليها البروف اوف ورك تبعي يلي هو اذا بدكم السبيشال نمبر يلي وقتها زيدوا على الليست اوف ترانزاكشنز يلي عندي اياها رح بيرجع لي السيري دو بيت اول 20 منهم بيكونوا ا0، ورح زيد فوق البري هاش تبع البلوك اللي قبله. اوكي، منين اجى البلوك اللي قبله؟ رح ناخد هودي البلوكات اللي شايفينهم قدامكم. انا كل ما اتسمى على list of transactions بجمعهم بقلب بلوك، بحط عليهم البروف اوف ورك تبعي بطريقه انه يطلع لي اس اتش ا 256 يكون اول 20 بيت هن 0. اوكي، بعمل نفس الشيء لتاني بلوك، بجمع كل الليست اوف ترانزاكشنز، بلاقي البروف اوف ورك، بعمل الاس اتش ا تبعهم بطريقه يطلع لي اول 20 بيت هن 0، ونفس الشيء للثالث.
اوكي، منين اجى البري هاش؟ ان فات انا اللي رح اخد الريزولتات تبع الهاش تبع البلوك اللي قبل، حطه بالهيدر تبع البلوك اللي بعد، وهون بنتقل من فكرة ليدجر لبلوك تشين، وبطلنا عم نحكي بلوكات مستقلين، صاروا بلوك تشين، لانه هلا انا اذا بغير حيلا شي بحيلا بلوك رح بيتغيروا كل البلوكات يلي بيجوا من بعده. خلينا نقول هلا انه نحن اتفقنا انه الهاش تبع البلوك لازم يبلش ب 60 زيرو. عندنا شغلتين اساسيتين ما تغيروا، يلي هن انه الترانزاكشنز هن valid اذا ممضيين من اليوزر، والبلوك is valid if we have a proof of work. اللي رح نعمله هلا انه رح نخلق تشين by connecting each block to the previous one. يعني انا كل بلوك عندي اياه رح اعمل له connect على اللي قبله. كيف؟ اني بدي احط البريفيوس هاش بقلب تاني بلوك اللي بيجي من بعده. يعني برجع بعيدها مرة تانية، حيلا شانجمان بنعمله للبلوك بده يصير في شانجمان اللي بعده، حيلا شانجمان بقلب الترانزاكشن رح يغير البلوك، دونك رح يغير البلوكات اللي من بعده، وكل شانجمان بنعمله بدنا نرجع ننبش على السبيشال نمبر بطريقة يطلع لي اول 60 بيت زيرو. ببقى في يقول انه هيدي ليدجر، صار بدي اقول هيدي بلوك تشين، وهون حيلا حدا في يكون بلوك كرييتر، وبيكفي يعمل 4 ستبات. 1 انه يتسمع على كل الترانزاكشنز يلي عم بيصيروا. 2 انه يعمل كالكوليشنز تيقدر يلاقي هالسبيشال نمبر يلي وقت يزيدوا على الليست اوف ترانزاكشنز بيعمل الهاش تبع البلوك بطريقه انه يطلع له اول 60 هن زيرو، وبيرجع هيدا البلوك اللي طلع له اياه بخبر كل الكوميونتي عنه وبيعمل له برودكاست. طب ليه هيدا الانسان يلي هو البلوك كرييتر بده يتعب وبده يحط كل هيدا الجهد؟ هو شو رح يربح؟ الفكرة انه البلوك كرييتر اللي رح يعمله هو انه باول الليست اوف ترانزاكشنز رح بيزيد شيء اسمه بلوك ريورد. اوكي، مثل جايزة، مثل كادو، انه ميرسي لانك عم بتساعدنا بالبلوك تشين، ميرسي لانك عم بتساعدنا بالكالكول. خلينا نقول مثلا انه بيزيد 10 LD، بنرجع بنذكر انه قد ايه هن ليدجر دولارز يلي هن اذا بدكم مثل $10 يلي هن كاش، هون او فات عم بيزيدون 10 عملة رقمية يلي هي ليدجر دولارز. هيدا الترانزاكشن منا جاية من شخص، يعني مش ضروري تكون ممضية، وهيدا الترانزاكشن او فات رح بتزيد مصاري على الكوميونتي تبعها لأنها خلقت من العدم 10 ليدجر دولار. اوكي، هيدا اللي صار هلا هو اللي اسمه المايننج. ووقت تسمعوا حدا عم بيقول انا عم بعمل ماين وصرت مطلع هالقد عملة رقمية او هالقد كريبتو كورنسي من هيدا التيب او هيدا التيب، هو بيكون عم بيعمل بلوك كرييشن، وهو بيكون عم بيعمل مايننج وعم بيربح مصاري من هيدا الطريقة. لكن شو بيعمل الماينر بحد ذاته؟ هو بلوك كرييتر. يعني بنرجع بنعيدهم على السريع، هو بيسمع ترانزاكشنز، بيجمعون، بيعمل فيهم بلوك، بيعمل الكالكوليت تبع هيدا البلوك، بيخلص بيزبط معه البلوك، بيعمل له ديفيوزيون، بيعمل له برودكاست لهيدا البلوك على الكوميونتي، وبالمقابل لكل بلوك بيطلع له ريورد يلي هي اول ترانزاكشن بهيدا الليست. دونك الماينر عم بيسابق ماينر تاني وتالت وملايين الماينرز بالعالم تيقدر يلاقي السبيشال نمبر قبل ما هن يلاقوه. للأشخاص يلي بدها تستعمل السيستم لتدفع أو تقبض، بيسمعوا البرودكاست تبع البلوك مش تبع الترانزاكشنز، وهون بيعملوا أبديت للبلوك تشين يلي عندهم حسب البلوكات يلي هن عم بيسمعوها. هلأ بحال يوزر وصل له 2 بلوك تشين وكان في فرق بيناتهم لهودي البلوكس، بياخد الأطول يلي فيها شغل أكتر، يلي فيها computational power أكتر. هلا اذا وصل له 2 بلوكس متعادلين، ان فات اللي بيعمله هو انه بينطر تيصير واحد اطول من الثاني وبينقل البلوك يلي هو اطول من الثاني. هيدا السيستم يلي هلا نحن خلقناه هو السيستم 100% trusted بلا centralized entity. اوكي، رح ناخد هيدا الاكزامبل. اذا بقدر استعمل السيستم تقدر غش حدا او اقدر اذى حدا او اقدر اعمل قصص مش قانونيين بالقوانين يلي نحن حطيناها. تنقول اماندا بدها تدفع $10 لادم، بس شو بتعمل؟ بتكتب ترانزاكشن اماندا دفعت لادم $10 وبتمضيها وبتكون قانونيه، وبعدين ما تعملنا برودكاست تبعتها بس لادم. الكوميونتي شو مفكره؟ انه اماندا بعد عندها $10، بينما ادم فكر انه لا خلص دفعت لي اياهم وكلهم عرفوا انه دفعت لي اياهم.
هلا لتقدر تعمل هيك اماندا ان فات بدها تلاقي valid proof of work قبل الماينرز الباقيين، ورح نحسب ورح منقول انه كانت كتير لكي ولحقت تلاقي proof of work قبل البقية. بس مع ادم بعده عم بيتسمع على البرودكاست تبع بقية الماينرز، دونك هون ادم صار عم بيوصل له 2 بلوك تشين، وحدة من اماندا ووحدة من بقية الماينرز. الفكرة انه اماندا ولا مرة رح تقدر تبعت بلوكس اطول من بقية الماينرز، لانه اماندا ما رح فيها تسبق بقية الماينرز، ورح بيوصلوا هن بالاخر لبلوك تشين اكبر من البلوك تبعيتها، وادم بالاخر رح بياخد البلوك تشين تبع بقية الماينرز ويكب تبع اماندا، لان اتفقنا انه بناخد اطول بلوك عطول بنطر النيو بلوكس ليجوا، واذا سمعت شيء اطول لكم فترة اي تراست البلوك تشين الاطول من يلي انا عندي اياه. بتتذكروا ال 60 زيرو يلي حكينا عنهم؟ ان فات البيتكوين بروتوكول بغير النمبر اوف زيروز periodically، و I trust انه it is the same as everyone else is using. يعني اذا بدكم تقولوا الافريج تايم تيقدر الماينر يعمل بلوك هي 10 دقايق، يعني تقريبا كل 10 دقايق او اكثر عند شخص واحد بيربح، لانه بيسبق الباقيين بالبلوك تبعه. من قبل كانت الجايزة على كل بلوك سيكونت بيتكوين، اليوم الجايزة هي 6.25 بيتكوين. عادة البلوك بيساع حوالي 2400 ترانزاكشن، ووقت اليوزر يكون عم بيعمل ترانزاكشن بيترك شوية تبس للماينر هيدا الماينر يحط له الترانزاكشن تبعه بالبلوك عنده. بنهاية الفيديو جايز اذا عجبكم بعد تعرفوا حيلا سؤال زيادة فيكم تتواصلوا معنا بالكومنت سكشن تحت الفيديو، او كمان فيكم تتواصلوا معنا عبر السوشيال ميديا اكاونتس تبعنا. اذا حبيتوا الفيديو جايز بليز اعملوا لايك وسبسكرايب للشانل، واذا بهمكم تساعدونا تنقدر نعمل فيديوهات اكثر فيكم تتبرعونا عبر اللينكات يلي محطوطين بالدسكربشن، ان كان باي بال او حيلا كريبتو كرنسي افيلبل عندكم. ونحن بنشوفكم بفيديو تاني بيحكي اكثر عن المايننج بروسس.